غرفة في آخر العالم. في غرفة نائية في آخر العالم. في آخر الليل. ليل الأنشودة المحمولة على العاصفة. أتذكرك الآن كطيف مر صدفة قرب ينبوع حياتي. ريشة مقذوفة إلى الخلف في بلدة بعيدة لا أزورها إلا نادرا. أصغي إلى غيابك. أصغي إلى غيابك تحت نافذة الحقيقة. توارى الضيوف ولا أثر للظلال الحية. لا أزهار أيضا على عتبة الباب. نظرتي إليك وأنت غائبة توبة الكافرين. أحلامي سفحتها الرمال على سريرك. ندمي يعطرك بماء أبيض كالليل. أنا وأنت ضفتان بينهما تمر حياتي عائمة على جمرة الأبدية. ثمارك ذهبية هذه الليلة والموسيقى وحدها تأتي ناعمة كالرذاذ من غرفة نائية في آخر العالم. أعشاب الماضي. هكذا قذفتك شمس ثلجية في أغوار الغابات. الأغنية في فم الملاك دليل حياتك. لن تصل إلى مرآتها أبدا. فالطريق حيرة من الأسرار. ومن على ظهرك تكر السنوات الثقيلة. الليل توأمك السري هذا يعكس في وجهك مخاوف القدر والمغامرة بأن حياتك ضئيلة وناقصة كنافذة مفتوحة على هاوية. استرح. استرح إذن تحت الشجر. استرح وانظر إلى أعشاب ماضيك. الآلام سخية بما يكفي. ضوء الطفولة الهارب من مياه العمر. الراعية التي أغوتك إلى المغارة وبضربة واحدة كالبرق استلت لؤلؤة قلبك. ها هي الحقيقة تنزل بين يديك أخيرا. ذات يوم كان لأحلامك رائحة الأبدية. أنظر إليك كمن يستجري حجارة عذراء. أنا ظلك الذي كان. مرآتك وقد عكست أزهارك في بئر. أنا الغريب الآن. كم بكيت عليك على ثمار الليل. ومن أجلك. من أجل قدر يشبه جنة مسمومة بت لا أقوى على النوم إلا على حافة السكين. تلك العوام. أحيانا أترك حياتي هناك بين أشقاء الألم تحت جدران المصائر العالية ثم أمضي هادئا كمن يعبر بستانا مليئا بروائح الماضي. أزعم أنني كلما جلست بين ضفاف الأنهار تتراءى الابتسامة مصنوعة من شعلة الليل. الأحلام أيضا موجة بعد موجة تتمرغ على العشب براقة مثل ذهب خالص.
أعيش في بلدة تطفو في الذاكرة أبي حارس الزمان في حدائق مهجورة وأمي حطابة في البرية في تلك الأعوام كانت حياتي شبيهة برحلة تتدلى منها عناقيد الخسارة لكنني رغم ذلك عرفت كيف أتسلق القلاع تحت شمس الظهيرة. Those years. At times, I leave my life there with my comrades in pain, at the high walls of fate, and walk on calmly. A man, wandering through an orchard filled with scents of the past. I think I see, whenever I sit on river banks, a smile forged from the flare of night. My dreams too, wave after wave of them, billow over the grass, gleaming like pure gold. I live in a city that meanders through my memory. My father guards time in deserted gardens, and my mother gathers wood in the wilderness. My life in those years was a journey, bearing only grapes of loss. But in spite of that, I knew how to climb Fortress in the midday heat of the sun.